هي دابا الكبده ما بقاتش كتربى ياك؟ سبحان الله. واحد السيدة البارح خرجات قالت لك ما تربيوش الكبده كلوها. وعلاش ما قلتيش لهم باللي هذيك الكبده اللي انت صوبتيها انا اللي وريتك la recette ديالها؟ علاش ما تكلمتيش على هاد النقطة هادي؟ قسما بالله الا انا وريتك كيفاش تصاوب هذيك الكبده ديال الدجاج. والغريب في الامر هو انها كنت كنقول لها راه كتعجبني هاد الكبده هادي من صغري وانا كنطيبها كتعجبني، حتى في l'entraînement كنجي نبغي ناكلها، كتقول لي ما كنعرفش ليها، صوبها انت اللي كتعرف ليها. donc اللي بغيتي توصليه لانك كنتي شاده معايا غير ضد وصافي، وانا ما جايب الدنيا. واخا ماشي مشكل، حتى حنا ما كنربوش الكبده وتناكلوها. وصلني واحد التسجيل من واحد ال live، اقسم بالله انا كنت في la salle، فاش كنساليو la salle بطبيعة الحال ندوشو هادشي باش دابا شعري فازق. ها انتم الحمد لله واخا فازق ها راه باين اللي رطب رطب. ها ما يقولش بنادم بحال في الفيديو اللي فات راه ال brushing ولا عاودي راه باينة الزغبه واش رطبه ولا ماشي رطبه، واش السلالة نادرة ولا ماشي نادرة. على اين جيت لقيت واحد التسجيل، السيدة كتعفر وكذا واموري مضبوطة وانا ما واقفة على حد، الله يسهل عليك الحمد لله. انا مثلا نحسدو حتى شي واحد، جيت تنخاف انني ندير افتتاح ديال محل تاني ونسبقك وانت غتبقاي عاطيها غير اش خلاها هذا ومالي وتخرقي بالسطالي. هادشي اللي تيبان لي والله العلي العظيم. انا راه سيمانه تنطرق المسامر، كما درت الافتتاح الاولاني ديال دار البرزوازي غندير دار البرزوازي واحدة اخرى ان شاء الله. ولا حقا نسيت علاش انا غندير افتتاح ديال محل وانا جاني عرض ديال الزواج من واحد البوغوصه في بلجيكا. علاش اخوتي؟ دابا نتوما قولوا لي اما احسن محل ها تماره بقى من الصباح نهار وما طال وانا كنهز ونحط ونحرق يدي، حكم انا عندي انا في ال domaine، اولا نمشي لبلجيكا. سيده تبارك الله قالت لي انا نوفر لك اي حاجة خصاتك، اي حاجة خصاتك اقسم بالله. قالت لي راه غير ما عنديش ال pouvoir، خصني تناخذ منها l'autorisation. الفيديو الجاي ان شاء الله اللي بغيتو نسمعكم. قلت لي حتى au cas où وعاودتي تصالحتي معاه انا قابله نكون ضره ديالها. قلت لي انا قابله، انا عاشقاك تنموت عليك قسما بالله العلي العظيم. قلت لي نجيبك انت وياها لهنا لبلجيكا وما يخصكم حتى شي خير، وانا قابله نكون ضره ديالها، ونعطيك ماشي غير 20 مليون، نعطيك انت 20 مليون وهي نعطيها 5 المليون. سمعتي يا اللي ما كتربيش الكبده؟ الله يهديك والله يسر ليك، نتمناو لك غير الخير. حنايا انا بعدا هزيت يدي قسما بالله العلي العظيم. بالنسبة لوجه الركبة اللي ما بغاش يقيلني عليه، والله العلي العظيم ما مسالي لك والله. واحد الوقيته لقيتيني كنت مسالي، بقيت كنتجاوب معاك بحال بغيتي ديرني buzz ولا بغيتي تطلع بيا موجه، وما فهمتك شنو باغي توصل. كنصوني لك ما كتجاوبش، علاش كتقول لي في الفيديو انا صوني ليا صافي نتصالحوا؟ كنصوني لك بنمرتي ما كتجاوبنيش، كنصيفط لك message كنقول لك هذه نمرتي دوي معايا نهضروا رجال، راجل راجل، بلا ما نبقاو نهضروا في هاد ال social media. سالينا، علاش نبقاو نتعاطاو؟ نهضر معاك في الخاص ونساليو الفيلم. وشتك شكرتي فيها بزاف، كون ما كنتيش مجوج نقدر نفهمك غلط، مجوج عندك وليدات، شكرتي في السيدة بزاف بزاف، قويتي شي شوية، يسهل عليها. ماشي حنا قلنا ما تشكرهاش ولا يعني مالك انت في الموضوع زعما، شتك دويتي اكثر من القياس، يسهل عليها. زير شي شوية الله يجازيك بخير وكون راجل. بعض المرات انا تيعجبني الحال ان النساء تيتحدوا مع بعضياتهم، vrai تيتحدوا، ولكن بغيت انا زعما غير رجال، ما قلت حتى شي حاجة ديال العيب عادي. ها هي مراة اموره غزاله قطقوطه، اقسم بالله العلي العظيم كنت تشوفوها تحوالو، حتى هي يمكن شي سلالة نادرة، وقالت لي نعطيك اللي بغيتي عاشقه فيك. مع من تنوحل مع بنو جنسي. بالنسبة لهاد اللحية هادي اللي قلتو عليها حرشه، هرمون الفحوله الحروشيه يمكن، انا ما تنفهمش، ولكن هرمون الفحوله. المهم قولوا لي بصحة l'entraînement، وان شاء الله في الصيف الجاي غنخرج عليكم شي فورما ديال الساموراي. والله العلي العظيم تتقولوا الحق، beau gosse ولا ماشي beau gosse؟ اقسم بالله تقريت بزاف ديال الكومونتيرات كيقولوا خلينا من الموضوع، شعره زوين وسلاله فعلا نادرة. قولوا الحق هانيه.